لدرجة انه مبقيتيش كتستحملي وليدات كيجلسوا، كتقولي كون غير كانت المدرسه. حالتك هي حالتك في الايام العادية وفي ال week-end وفي العطلة وفي الصيف، في الشتاء، في الخريف، حالتك هي حالتك. اش من عطله تتيا؟ من نهار بدات العطلة وانا في التخمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. كي دايرين اخواتي في الله؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. يلقاكم الفيديو ديالي في اتم الصحة والعافيه. مرحبا بكم في حلقة جديده، حلقة ممتعة كيف العاده. ما نطولش عليكم، على بركة الله ندوزو لتفاصيل الحلقه. اجي اجي اختي الحبيبه، شتك ناوية تدوزي هاد السيمانة ديال العطله، ناوية تدوزيها بحالها بحال سائر الايام، ما كاين لا تغيير، ما كاين لا pause، ما كاين لا محطة استراحه، ما كاين تاخدي نفس، ما كاين غير الجرا. حتى فهاد العطلة شتك مسلحة ومقفضه ولابسه ليا الصباط مالك؟ ها قولي لي مالك اختي الحبيبه. شحال وحده فيكم في العطلة ما كتشوفش الراحه، مسكينه ما كتفرقش ما بين العطلة والايام العاديه. مسكينه على اساس انها كانت جالسة في الايام العاديه، كتجي العطلة كتجبد الشقة وتجبد التخمال وتجبد وتجبد تجبد. مالك اختي الحبيبه؟ تصنتي لعظيماتك، رخفوا فيكم النفس وعيشوا هاد العطلة كما كنقولوا على حقها وطريقها. ماشي ضروري الفلوس، ماشي ضروري نسافر بعيد، نخلق الجو مع وليداتي من الدار، من المدينة اللي انا فيها، من البلاصة اللي انا فيها. واش فهمتينا اختي الحبيبه؟ راه شحال وحده فيكم راه كتبان ليها العطلة معها فيها اسبوع، كتقول لك ايوا نهار الاثنين غنخمل الصالون، نهار الثلاث غنخمل الكوزينه، نهار الاربع غنخمل بيت النعاس، نهار الخميس غنخمل بيت الكلاس، نهار الجمعة غادي نطوي الحوايج وندير وندير وندير. نهار يعني ال programme ديالك ولا البرنامج ديال العطلة كامل فيه غير الشقة وتماره، على اساس انك كنتي جالسة رجل على رجل قبل العطله. الا اختي الحبيبه، العطلة ما كدوش هكا. العطلة كناخذوا نفس، العطلة محطة استراحه. انت ما عندكش هاد المحطة ديال الاستراحه، كتركبي ما كتبقايش تهبطي. مالك اختي الحبيبه؟ ارخفوا فيكم النفس، خلقي الجو مع وليداتكم، شبعوا من وليداتكم، جلسوا مع وليداتكم، لعبوا مع وليداتكم. لانه كيشدوا الوليدات العطلة من المدرسه، كيجلسوا في الدار، ما كاين لا خروج لا حتى حاجه. نوض انت دير تمارين، كل غوات ويتضاربوا. هذا عمري لوليداتك الوقت في العطله، منها كتستمتعي وكيستمتعوا حتى هما، وكتستمتعوا كاملين، كتستمتعوا مجموعين. كما قلت لك ماشي ضروري تسافري عند العائلة البعيد ولا هادي ولا امكانيات ولا. شوف اختي الحبيبه، جوج ترموسات ديال اتاي ولا القهوة ولا الحليب، شوية ديال العصير، كيكه، شوية ديال داكشي باش غديري كسكروت في دارك. غتهزي اختي الحبيبة وتمشي لشي جريده، غتهزي اختي الحبيبة وتمشي لشي خلا، غتهزي اختي الحبيبة وتمشي لشي بحر. المهم اختي الحبيبه، هرسي الروتين، هرسي الروتين. ما قلتي كانت تخلي على وليدات كل المهام ديالك كأم وكزوجه ولكن نقصي المهام في العطله. انا شخصيا كنقصو، انا شخصيا كنقص المهام في العطله. اختي الحبيبه، هما عندهم عطله وانا ما عنديش. وزيدك حاجة اخرى، ماشي تقولي العطلة هذه ولكن الراجل خدام ما قالش. خلقي الجو مع وليداتك، خرجي مع وليداتك. غتقولي لي كلشي غلا، كلشي كلشي. شوف اختي الحبيبه، الخلا راه فابور، البحر راه فابور، الجرادي راه فابور. واخا تعرفي ديري واحد القصريه ديال الكسكسو وتسكيا وتخرجي وليداتك غير شي بلاصه، شي طبيعه، وتدي الكره وتدي لهم بيكالتهم وتدي لهم الالعاب ديالهم، تخلقي معاهم الجو. عيشوا مع وليداتكم، شبعوا منهم، خذوا نتوما خذوا واحد النفس، يعني ارتاحوا شويه. علاش كدوزوا العطلة في الشقة والتخمال؟ العام كامل وحنا في سير واجي، جيب الدراري، دي الدراري، اش غدير الغدا، اش غدير العشاء، هذا هو، هذه هي حياتنا. كتجي العطله، عوض ما نقصوا من المهام شويه، ماشي ما نديروش ولكن كنقصوا منه. نقصي من المهام في العطله. العطلة ماشي ديال التخمال، العطلة ديال انك ترتاحي، العطلة ديال انك تصبحي ناعسه. يعني contre داكشي اللي كنتي كديري في الايام العادية ديريه دابا. نصبح ناعسه، نرتاح، نشد شي فيلم انا ووليداتي، نخرجوا، نضحكوا، نلعبوا. حتى ال week-end، حتى الجمعة والسبت والحد، غنوض، غيديروا تمارينهم، غيدوشوا، غنصب الحويجات، صافي فقط. علاش العطله؟ علاش كنقول لك خديها كمحطه استراحه؟ باش هذاك النفس اللي كتاخدي في العطلة وكترتاحي شويه، كتستجمعي الطاقة ديالك باش تبداي معاهم تاني الماراثون ديال سير واجي والمسؤولية والغدا في الوقت والعشاء في الوقت. يعني واش فهمتيني؟ ما تخليش نفس الالتزامات اللي عندك في الايام العادية هما اللي يكونوا عندك اختي الحبيبة في العطله. العطلة كنقص من المهام. نحنا لا، غير كنقولوا راه اليوم بدات العطله، نخمل هادي، نجبد هادي، نحك هادي، نجر هادي، على اساس حنا كنا جالسين. الشقا والتخمال حاولوا انكم تدخلوه في الايام العادية قبل العطله. شحال وحده فيكم كتقول غنخلي. تخمال حتى العطلة ما كنساليش. راه واخا ما كتساليش دخليه معاك، ما جالساش الراحة ما كايناش، دخلي التخمال. خملت هاد السيمانة الصالون، السيمانة الجاية بيت النعاس، نفرق المهام وما نضغطش على راسي. انا contre انك تخملي في العطله. العطلة اختي الحبيبه، يلا نستجمع الطاقة ديالي، يلا نخلي وليداتي يحسوا انهم دوزوا العطله. علاش وليداتنا مضغوطين معصبين بزاف ديال الحوايج؟ لان العطلة عندنا حنايا هي انهم ما كيبقاوش يمشيو للمدرسه، هذه هي العطلة بالنسبة لينا. ولكن لا، خصنا نخلقوا بعض الانشطه، خصنا نخلقوا الجو مع وليداتنا، خصنا نديروا شي حاجة خارجه عن يعني المالوف وعن المعتاد، نخرجوا شوية على السطر. داك الالتزام ديال ملي كتكون العطله، كتكون القراية عفوا، ما يكونش في العطله، ما يكونش في العطلة اختي الحبيبه. ما فيها باس واخا نتعطل في العطله، ما نعش بكري وما نفيقش بكري، نصبح ناعسه، بزاف ديال الحوايج ماشي نفس ال système. فينا هي العطلة وفينا هي الراحه؟ العطلة راه ديال الراحه، وملي كيعطيوها للوليدات باش يرتاحوا حتى هما ويستجمعوا الطاقة ديالهم ويهرسوا الروتين، حتى حنا راه خصنا نعطيوها لروسنا. علاش؟ باش تكون عندنا الطاقة باش نستقبلوا اسبوع جديد تاني مع وليداتنا من ورا العطله، باش يكون عندنا الجهد، باش ما نملوش، باش ما نعياوش، باش حنا لا، حتى العطلة عاد كيبان لينا نهزو الدار كامله. يعني العطلة ديالنا كنفرقوا عليها داك التخمال وهذيك الاشغال الشاقه، كنفرقوا على داك الاسبوع. ايوا فينا هي الراحه؟ فينا هي العطله؟ انتي راه ماشي روبو. عطيو الخاطر روسكم ورخفوا فيكم النفس. راه شغل الدار ما كتساليش، راه كلشي بالعقل، راه كلشي بالعقل اختي الحبيبه. انتي تا العطلة عاد كيبان لك خاصك تصبغي، خاصك تصلحي، خاصك تخملي، خاصك تجفي، خاصك ديري هادي، خاصك تجبدي البلاكارات، خاصك تجبدي المواعن، خاصك تحكي الجيكس، خاصك تطلعي الزرابي للسطح، خاصك خاصك خاصك. شوفي، تنتي راه من حقك تاخدي العطله، تنتي من حقك تاخدي العطله. راه تتي كتقراي، تتي خدامه، هذيك سير واجي سير واجي، الله يحسن العوان. كيديو مع 8:30، كيجيبو مع 12:30، كيديو مع 2:30، كيجيبو مع 5:30. تتي راه كنتي في حرب، تتي محتاجه تاخدي نفس، تتي محتاجه ترتاحي. ولكن هاد الراحة الا ما عطيتيهاش راسك راه ما كاينش اللي يعطيها لك. وكما قلت لك، ما تربطيش ليا هاد الامور بالماديات ولا كلشي غلا ولا داكشي. اللي غناكل في داري غندير به كاسكروط اللي قسم الله سبحانه وتعالى، غنزيد عليه الترموس ديال اتاي وكاس ديال العصير وغنخرج وليداتي. اقرب بلاصة ليا نخرج ليها وليداتي. عندي شي صحابات نتجمعوا شي نهار، نتلاقاو ونتجمعوا ونديو مثلا كسكسو ولا رفيسه ولا ديال الطبيعه، نعيشوا العطله، نحسوا بان العطلة شنو هي. عطله ناخذ نفس، عطله نهرسوا الروتين، عطله هي اننا يعني اش غنقول لكم، نديروا شي حاجة جديده، شي حاجة ما مولفينش اننا نديروها. ولكن نتوما لا، ها كتشدوا العطلة كتكفضوا، كيشدوا الوليدات العطلة كتكفضوا، تيد جافيل سانيكروا الكراطه، كتقول لك هاد العطلة دازت ما حسيتش بها، العطلة دازت ما حسيتش بها. كيفاش بغيتي تحسي بالعطله اختي الحبيبة وانت غير في الدار ما بين اربعة الحيوط؟ ما هرستي روتين، ما خرجتي عن المالوف، ما خلقتي جو مع وليداتك، ما كيفاش بغيتيها دوز؟ لدرجة انه ولينا كنملوا من العطله، ما بقيناش كنحملوا العطله. شي وحده كتقول لك ايوا صافي غير شدوا العطلة تاني. علاش؟ لانه في العطلة كتكون مضغوطه اكثر. هي راه مضغوطه في الايام العادية من كتكون القرايه، ولكن هذاك الضغط كيكون مضوبل على جوج ولا على ثلاثه. علاش؟ لان الوليدات كيكونوا حاضرين في الدار، كيتضاربوا، ما فاهمينش، ما كيخليوهاش تقع على خاطرها، كتسيق شي خارج شي داخل، وكتبغي تحبسهم في واحد البيت. شوفوا، عندك جوج حوايج اختي الحبيبة نقولهم لك، سواء اتفقتي معاه ولا ما اتفقتيش معايا، هذا هو المنطق. تخمال ماشي ديال العطله، ماشي تتكون العطلة عاد نخمل، وماشي تيشد الراجل ال congé عاد نخمل. راه نتوما الازواج كيشدوا congé ولا الوليدات العطله، عاد كتنوضي انت للكوزينه وعاد كتنوضي تجفي وتشقاي وديري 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 وديري. راجلي جالس، حتى انا غنجلس نعطيه وقته. وليداتي جالسين، غنجلس معاهم، نخلق معاهم الجو، نديرو شي حاجة جديده، نخرجوا من داك الروتين اللي ولفنا في ايام الدراسه. ماشي نحبس وليداتي ونقول ولدي والله تخرج انت من داك البيت، انا كنسيق، جلس تينشف ال couloir، جلس تدير ال séjour، غديرو غتخرجوا غديروا ليا الفراش. كدوزي في الضغط لدرجة انه مبقيتيش كتستحملي وليدات كيجلسوا. كتقولي كون غير كانت المدرسه، كون غير كانت المدرسة وما كانتش العطله. علاش؟ لانه هذاك الروتين اللي كديري في العطلة غير مناسب، كيسبب لك ضغط لوليداتك. كتبغي تزمطي وليداتك، تبغي تزيريهم، جلسوا نتوما ما تحركوش نتوما، انا كنجفف، انا هادي، وتابعك الغدا وتابعك هادي. يجي واحد فيهم يقول لك انا جاني الجوع والغدا باقي ما طيبتيش، يجي واحد فيهم يقول لك هضري مع هذا راه هز ليا ال télécommande. كتعيشي في الضغط وكتزيدي ال ménage وكتزيدي. انا كنفضل نخمل ملي ما يكونوش وليداتي، يكونوا في المدرسه، كنخمل على خاطر خاطري، كنخمل على خاطر خاطري. اما العطلة ليست مناسبة انك تخملي. فيما يشدوا وليداتك العطلة تنتي شدي العطله. باش غنشد العطلة سميره؟ غنقص من المهام اللي موالفه كندير، غنعطي الراحة لراسي. نتوما ما تعرفوا سبت، ما تعرفوا حد، ما تعرفوا week-end، ما تعرفوا حتى حاجه. اختي الحبيبه، بغيتك تقولي لي فين كاين هذاك ال week-end اللي كيرتاحوا فيه الناس، اللي كتعرف فيكم localisation تصيفطها ليا تلاقاو تما. علاش ما كتعرفوش ال week-end؟ ما كتعرفوش العطله؟ ما كتعرفوش؟ حالتك هي حالتك في الايام العادية وفي ال week-end وفي العطلة وفي الصيف، في الشتاء، في الخريف، حالتك هي حالتك. علاش؟ نظمي حياتك ونظمي شغالاتك. من حقك ستي في هاد العطلة تخرجي تشمي شوية الهواء، من حقك ستي في هاد العطلة تخرجي تهرسي الروتين، من حقك ستي في هاد العطلة تحسي بشوية التغيير، لان داك التغيير البسيط اللي انت كيبان لك راه صغير كيلعب على النفسيه. وهادشي اللي كنقول لك راه عن تجربه. ونخرج راسي من داك الروتين ونحاول نستمتع بهذا الاسبوع ديال العطله، نحاول نستمتع بهذا الاسبوع ديال العطله، ندير شي حاجة مغايرة وشي حاجة اللي ما مولفاش انني نديرها. علاش؟ لانني كنستاهل، لانه تابعني مجهود من بعد، لانه تابعني مجهود من بعد. من وراء العطلة كاينين جوج الانواع ديال النساء. كاينه وحده كتشوق ان الوليدات يرجعوا للمدرسة وهي ترجع لشغال شغال الدار وترجع لهذا الحياة العاديه. علاش؟ لان داك الاسبوع هرسات فيه بزاف هذاك الروتين. كاينه وحده بحال هذاك الاسبوع، بحال ملي كتجي العطله، بحال ملي كتجي القرايه، كتقول لك وصافي وصلت القراية ثاني، والله ما حسينا بهاد العطله، هاد الاسبوع دغيا داز. وهادي راه كاينين عيالات حسوا به الا ما حسيتيش به نتيا. ولا تقول لك اش من عطله تتيا، من نهار بدات العطلة وانا في التخمال. شكون ضربك على يدك اختي الحبيبه؟ ها انت ما كتعرفيش تسيري امورك. الا انت الاسبوع ديال العطلة دوزتيه في التخمال، راه كاينين عيالات كل نهار كتحاول دير شي حاجة اللي تخليها تخرج من هذاك الروتين، اللي تخليها يعني تخلي راحتها انها تزاد. الله يزيد في راحتكم اجمعين. عرفتي غير تصبحي ناعسه واحد النهار، تصبحي ناعسه واحد النهار، راه هذيك بحد ذاتها راحه. تصبحي واحد النهار مثلا ما فطرتوش بكري وخرجتوا تغديتوا برا، راه هذيك بحد ذاتها راه يعني راحه. تصبحي مع واحد النهار مثلا معطلة وما كانش راجلك خدام، صادف هذاك النهار ما خدامش، يعني حتى هو نهار الحد ولا هذا، وطيب لك طويجين وخرجتي انت من الكوزينة داك النهار ما طيبتي ما درتي والو، هذا راه مزيان. يعني نخلق الجو ونخلق الراحة لراسي. يا هاد العيالات راه ما كاينش اللي يجي يقول لكم نعلو الشيطان نجلسوا شويه، راه ما كاينش لا الراجل لا الوليدات. راه تعطي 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 تعياي وكتحسي براسك ما عطيتيهم والو، وكيجيك تانيب الضمير، كتقول وقيله مقصرة من جهتهم، وقيله هادي وقيله هادي وقيله هادي. تنتي انسان، تتي بشر، تتي عندك احتياجات ديالك. بغيتك اختي الحبيبة تنضمي للقائمه ديال النساء اللي كيستمتعوا بالعطله ديالهم قدر المستطاع وبداك الشيء اللي قسم الله سبحانه وتعالى، وتكوني من دوك النساء اللي كاينين في قائمة انهم كيهرسوا الروتين في العطله، كيستجمعوا الطاقة ديالهم، كيعيشوا ماشي في العشوائيه، ماشي نهار كامل وهم مخشيين وسط تيد وجافيل، لا في العطله، لا في الصيف، لا في الشتاء، لا في الخريف. الا اختي الحبيبه، بغيتك تكوني واحد الانسانة اللي ذكيه، كتنظم الوقت ديالها، كتعرف شنو كدير، يعني كتهتمي براسك، بالنفسيه ديالك كتهمك. شحال وانت كتشقاي، شحال وانت كتخملي، شحال وانت كديري بزاف ديال الحوايج، شنو تغير؟ شنو تغير؟ ما كتغير حتى حاجه. كتحسي براسك كتعيشي في ضغوطات. انا شخصيا ما نخملش في العطله، باش نجيكم صريحه، ما نخملش في العطله، ما نفيقش بكري في العطله. باش نكون صريحه معكم، ما نفيقش بكري في العطله، ما نخملش في العطله، ما نفرصيش على راسي في العطله. كندير شي حوايج اللي غير مسموح انني نديرهم في ايامات الدراسه، كنديرهم انا في العطله. كنعس وقت ما بغيت، نفيق وقت ما بغيت، نطيب اللي بغيت، ندير اللي بغيت، فهمتي؟ يعني حتى الوليدات ما كنخليهمش يكونوا ملتزمين بواحد النظام في العطله، يخرجوا شوية على داك الروتين اللي مولفين باش حتى هما ياخذوا نفس. ماشي ضروري في العطلة تكون الدار نقية 24 ساعة على 24 ساعه، لانه كاينين الوليدات. راه شحال وحده فيكم، انا بعدا فيما ندخل شي دار كتلقاي كلشي شاد بلاصتو 24 ساعة على 24 ساعة وهادي وهادي، كنعرف بان الوليدات محرومين يعني لابعد الحدود. في العطله بيت الجلاس ماشي ضروري يكون مجموع ديما، ماشي بحال مثلا، ماشي مثلا بحال في ايام الدراسه. راه كيفطروا كيخرجوا، كتجمع داك البيت كيبقى مجموع حتى الغدا ثاني كيتغداو، كتجمعي المعانات كيبقى داك البيت ديال الكلاس اللي كتاكلوا فيه وكتشربوا فيه وكلشي وكتفرجوا فيه كيبقى مجموع، يعني حيت من وجبة لوجبه. ولكن في العطلة راه واخا يكون فيه شي العاب، واخا يكون فيه شي لايحين الوراق، واخا يكون فيه، بشرط نعلم وليداتي يساليو بالحاجة يجمعوها، ما نبقاش انا غير تابعاهم، ما نبقاش نشقى من وراهم. ولكن هذاك البيت باش يتجمع والفراش طلامط مجبدين ونسوس المخاد وندير كلشي ونقول لولدي جلس بحال هكا وتفرج بحال هكا، ما تقيش هاد المخدة اللي حداك، ما تقيش هادي اللي حداك، ما تقيش. نفسية ولدي اولا من داك البيت واولا من دوك المخدات واولا من كلشي. واش فهمتيني اش بغيت نقول لك اختي الحبيبة؟ بلا ما نطول عليكم، كنتمنى ان ال message ديالي يكون وصلكم ان شاء الله باذن الله. الا كتب غن partager معكم فيديو ديال غدا واحد الروتين اللي غنديرو انا شخصيا. ناوية نخرج وليداتي ونزيد حاجة اخرى، ما تسناش مول الدار. مول الدار خدام الله يسهل عليه الله يعاونو، ماشي نقول مول الدار خدام صافي والعطله كاينه ما كاين فين نمشي. غير البلايص اللي قراب ليا، غير البلايص اللي ممكن انني نوصل ليهم مع وليداتي، يعني بلا ما يكون معايا الزوج ديالي، البلايص اللي قراب ليا ولا يعني والافكار والانشطه اللي ممكن ولا مسموح انني نديرهم مع وليداتي في غياب الزوج. واش فهمتيني؟ ماشي نتسنى راجلي في كل شيء. راجلي خدام الله يحسن العوان، هو ما عندوش congé، ولكن انا غنقوم بالواجب، انا غنخلق الجو، انا غنخلي وليداتي يدوزوا العطلة تكون مختلفة شوية على الايام العادية. ان شاء الله باذن الله الا كتب غن partager معكم واحد الروتين، غنخرج انا وليداتي وغنوريكم غير باش تاخذوا فكرة، غير باش نقول لكم راه غير من القليل، راه غير من شي حاجة بسيطة، راه غير من هادي ممكن نفرحوا وليداتنا ونفرحوا روسنا بلا ما نبقاو نبالغوا ونقولوا ما كايناش الفلوس غنجلس في الدار وما كايناش هادي وما كايناش هادي. شوفي راه تاخدي شوية ديال المكسرات، زريعه بيضاء زريعه كحلة وهادي، وتمشي انت وليدك حدا البحر، دي كره لعبي معاهم الكره دي، فهمتي؟ عيشي معاهم كطفله. تاتي محتاجه لهاد الخرجات، تاتي محتاجه لانك تاخدي واحد ال pause، تاتي محتاجه انك تفرغي ديك الطاقة لانك كنتي مضغوطه. راه ماشي غير هما اللي مضغوطين، تاتي كنتي مضغوطه، سير واجي والغدا والعشاء وكلشي. خرجي من داكشي اللي طيبتيها، ماشي مشكل في العطلة. ممكن تدخلي معاك وليداتك للكوزينه، اجي نديرو كيكة، خليهم هما يخلطوها، خليهم هما يصوبوا واحد الحاجة، خليهم هما، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ بنتك الكبيرة اجي نوريك كيفاش ديرنا الطاجينه، نقول لك وانتي حطي المقادير. خلق الجو، خرج عن المعتاد، شبعوا من وليداتكم واعطيو الراحة لروسكم ورخفوا فيكم النفس. تيجو جافيل راه العام كامل كاين، تيجو جافيل راه العام كامل وحنا مخشيين في وسط منه، الكراطه والشطبه فين ما مشينا تابعانا. ولكن ننظم وقت اختي الحبيبة، نعرف بان العطلة عطله، تكون نخليها تكون عطله بالنسبة ليا، ماشي نتخلى على المهام ولكن نقص منه. كنأكد عليها باش ما يجيش شي واحد في ال commentaire ثاني ويقول لي وكيفاش نخلي داري مرونة. لا اختي الحبيبة، ماشي تخلي دارك مرونة، وانما راه نتوما كديروا العكس، كتخليو داركم مرونة حتى العطلة عاد كتبان لكم هذا. انا كنفضل نجتهد ونخلي داري مزيانه، يعني نخمل في وسط الضغط ونخمل في وسط القراية وفي كلشي، وفي العطلة نعطي الراحة لراسي. بما ان وليداتي كاينين في الدار ولا راجلي كاين في الدار حتى هو شاد congé مع العطلة ديال الوليدات، غير مناسب انني نبدا نهز في الزادر ونبدا نخمل ونبدا لا، العطلة ديال الراحة. هادشي اللي كاين اخواتي في الله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تخرجوش عليا بالتعاليق واللايكات ديالكم. Partagez معنا الافكار كيفاش كدوزوا العطلة نتوما، واش كتسافروا، فين كتمشيو، واش كديروا، واش كاين شي انشطة، نستافدوا من بعضياتنا ونستافدوا جميع الاخوات. الى هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. في امان الله.